غنمشي معك لواحد الموضوع مهم، ولان حنا كنتفاعلوا مع المشاهدين ديالنا بواسطه صفحات الفيسبوك البرنامج. يمكن لي نقول لك بان 90% ديال الاسئله اللي جاونا من عند المشاهدين كلهم تيدويو على مساله تعويم الدرهم. شنو هو تعويم الدرهم؟ شنو الخطوره عليه؟ والناس كلهم تيمشيو مع النموذج المصري اللي هو قدامهم وتيعيشوه. ويمكن لي نقول لك كاين واحد القلق كبير ديال المواطنين. شنو يمكن تقول لهم باش تشرح لهم؟ لان كاين الناس اللي ما فاهمينش شنو تعويم الدرهم، وفي نفس الوقت الا كان ممكن تطمئنهم بالاجراءات الحكوميه. الو غادي يكون هناك ندوه صحفيه ان شاء الله في القريب مع السيد والي بنك المغرب حول هذا القرار وهذا الاصلاح اللي هو ضروري واللي هو مهم واللي هو معقد باش الناس، لان انا تنقرا الفيسبوك وارى من كل الالوان يعني والاشكال، ويعني اولا بغيت نطمئن المواطنين والمغاربه. احنا ماشي حمق، ما نمشيوش واحد القرار لان اللي يمكن له يضرب لا القدره الشرائيه ولا التماسك ديال بلادنا. ثانيا بغيت نقول للمغاربه بما انك جبتي مصر اننا الا ما درناش لا قدر الله هذا القرار ومشينا به بهذه الطريقه سوف يحصل لنا ما حصل لبعض البلدان منهم البلد الذي ذكرت، انه كيف نعس ولا غدا ملي كيفيق كيلقى العمله ديالو تقسمت على جوج وكيلقى التضخم وصل 30%. شنو هو اولا بعد المصطلحات؟ احنا ما كنهضروش على التعويم، ما كاين لا تعويم ولا، احنا كنهضروا على الانتقال من واحد النظام ديال الصرف اللي هو دابا ثابت لواحد النظام ديال الصرف اللي فيه مرونه لنظام الصرف. النظام الصرف الثابت الان شنو هو؟ هو ان الدرهم مرتبط عنده واحد الربط بواحد جوج العملات اللي هي الدولار واللي الاورو، 60% اورو و40% دولار. ملي كيطلع الدولار ولا كيطلع الاورو العمله الصرف ديال الدرهم بالنسبه للعمله هذه العملتين والعملات الاخرى يتغير. ولكن في كل الاحوال بنك المغرب الذي يحرص على تدبير المخزون ديال العمله الصعبه راه يعني تيعطي للسوق كل ما محتاجه الى العملات. هذا نظام الصرف الثابت. هذا نظام الصرف الثابت في واحد النظام اكبر اللي هو القانون ديال الصرف ديال بلادنا اللي كيعرفوا الجميع، اللي هو احترازي. يعني هناك تحرير فقط بالنسبه لراس المال، يعني لو كونت كابيتال المستثمرين الاجانب الغير المقيمين، المستثمرين الاجانب يدخلوا فلوسهم ويخرجوها، وبالنسبه للعمليات التجاريه الاستيراد والتصدير هذا كله محرر. فيما باقي هناك طبعا يعني واحد القوانين التي تضبطها. دابا الا بقينا في هذه الحاله هذه، اولا من الناحيه النظريه اسمح لي غنكونوا في ورطه نظريا، لانه الاقتصاد او واحد السيد سميتو مانديل عنده واحد النظريه تيقول لك اي بلد ما يمكنلوش في نفس الوقت يكون عنده اقتصاد منفتح. وحنا عندنا اقتصاد منفتح 55 دوله، عندنا التجاره الخارجيه معها يعني بدون اتفاقيه تبادل حر، وفي نفس الوقت يكون عنده سياسه نقديه مستقله، وحنا عندنا سياسه نقديه مستقله يشرف عليها بنك المغرب، وفي نفس الوقت يكون عنده نظام صرفي ثابت. يعني هاد ثلاثه في دقه واحده تيتسمى لو تريونغل انفيرن. ما يمكنش، يمكن جوج. بما اننا ما يمكنناش نكونوا اقتصاد منغلق وما يمكنناش نتراجع على السياسه النقديه المستقله لانها كتعطي حمايه اكثر، خصنا نعيدوا النظر في نظام صرفنا الثابت. دابا كي غادي نديروا له؟ غادي نمروا كما قلنا للمرونه. شنو هي المرونه؟ هي هذاك الدرهم اللي غيبقى دائما سعر الصرف المرجعي ديالو مرتبط بالدولار والاورو، وفيه واحد الباندا واحد يعني الهامش راه فيه، غادي نوسعوا داك الهامش شويه واحد شويه وغنشوفوا كيفاش غادي هذاك الهامش شويه. ماشي ديفالواسيون، يعني ملي غيوصل نعطيو مثال ماشي باش الاخوان لان هذا الشيء يعلنوا عنه ان شاء الله في القريب. ملي كتوسع داك الهامش تيبقى سعر الصرف المرجعي وتيبقى على حسب العرض والطلب داك الدرهم فلكتواسيون تيمشي ويجي في داخل هذاك الشريط. هذا هو النظام الصرف المرن التدريجي. يعني ملي كدوز داك المرحله داك المحطه وتتشوف هناك استقرار تيمكن لك تدوز مراحل اخرى. كل الدراسات اثبتت ان الدرهم ديالنا ني با ديزاليني، يعني نظرا لمعطيات
الاقتصاديه هذاك هو سعر الصرف ديالو. اخيرا الى ما درناش الان بهذه الطريقه كما قلت سوف يفرض علينا فرضا ماشي من عند المؤسسات، يفرض علينا بالواقع، وما يمكننا نديرو الا الا كنا اقوياء، لان هذا الشيء ماشي بناء دابا ما فرضاش على من المؤسسات 2010 وحنا كنحضروا لهذا الشيء. لان باش دير هذه الطريقه كاين لي بريغوكي، كاين تحضيرات. خص اولا يكون عندك اطار ماكرو اقتصادي متوازن، والا ما يمكنلكش ديرو، لان الا كنتي انت عيان غادي يجيو داك لي سبيكولاتور المضاربين غيقتلوك. خص يكون الاطار ماكرو اقتصادي متوازن، والحمد لله في السنوات الاخيره حققنا هذا التوازن للاطار الماكرو اقتصادي. خص يكون عندك مخزون العمله الصعبه مهم باش تحاول تدافع على العمله ديالك، وان كان في اطار داك لا بونت الصغيره. والحمد لله العمله الصعبه وصلت ستة اشهر من الواردات. خص يكون عندك ايضا ادوات بنك المغرب، وهذا الذي اشتغلوا عليه منذ مده لاستهداف الانفلاسيون والتضخم، وهذا اللي اشتغلوا عليه، والميكانيزمات الجديده في اطار هذا التعامل ديال نظام الصرف. وخص يكون عندك ايضا سيستم بوكير، يعني منظومه بنكيه قويه قادره على وهذا الشيء، قادره على تدبير هذه المرحله. وهذا الشيء كله دار. يعني الان خدينا جميع الاحتياطات باش اولا لن يكون هناك اي تاثير سلبي كبير على لا المقاوله ولا المواطن. صحيح المقاوله الصغيره غادي نشوفوا، لان المقاوله الكبيره تكون عندها قوه تفاوضيه اكثر، غادي نشوفوا كيفاش انها ما تضررش من هذا النظام الجديد. ثانيا خدينا جميع الاحتياطات انه ما تكون شي خطوه حتى نكونوا عارفين فين كنديروها، والخطوه الثانيه ما دار حتى نقيموا الخطوه الاولى ونشوفوها من جميع الجوانب، وغناخذوا الوقت ديالنا الكافي للتنزيل. راه بغيت نطمئن مره اخرى، لانه كنسمع شي اشاعات اللي يعني مع كامل الاسف او تحليلات اللي ربما صائبه في سيناريوهات اخرين، اللي هو التحرير الكلي والفوري. احنا ماشي في هذا المنظور، احنا في يعني المنظومه متدرجه بشويه، وكناخذوا الاحتياطات ديالنا حتى نوصلوا لذاك النهايه باش نقويو المناعه ايضا ديال الاقتصاد ديالنا، ونقويو يعني ضد الصدمات اللي يمكن لها تجي من الخارج.